مرحبا. هاي مدرسة هون. خليك قاعد، خليك قاعد، خليك، خليك انت، خليك مثل ما انت. في اولاد صغار؟ ايوه في اولاد صغار. هدي البال شوي. في اولاد صغار؟ نعم. لك فجر حالي فيه وفيه. الله يرضى عليك. انا عم فكر انه ما بقى بدي فجر حالي، عم فكر ارجع على الحياة اعيش، وبرجع بقول لا لازم فجر يا حالي. زلمة الحياة حلوة. تفضل ارتاح ارتاح، مبين عليك تعبان. بدي فجر حالي يا خيي، طول لي بالك. هون في اولاد صغار بالمدرسة؟ خيي مدرسة مليانة العالم، الله يرضى عليك طول بالك، طول بالك يا خيي. معصب، ما بعرف بين ايه قربك الكرسي تقعد. انا لبناني، انا لبناني يعني، بس انا قلت يلا. يا خيي طول لي بالك، الله يرضى عليك يا خيي. هدي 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 بالك، هدي لي بالك. تفضل تقعد تريح شوي. سكر هالباب، ما بدي حدا يسمعني. فجر حالي؟ لا لا، طول بالك شوي، هدي حالك، روقها. انت هون لإلك هون؟ لا والله قاعد محل شرب صاحبنا، مش لإلي. لا ما مش اقعد اقعد يا خيي، الله يرضى عليك يا خيي، يا اخ. بلا اخ بلا بطيخ، ساعة بقول ايه يا خيي، ساعة بقول لا. الله يرضى عليك. سمعنا الحياة حلوة. بتعرف تغني؟ سمعنا شي موال هيك. وين بعرف؟ ما بتعرف تغني؟ بعرف غني، بعرف شي هيك موال حلو. الله يرضى عليك. يلا بده يطلع الموال. هن علينا وحاجة تغيب، عالفرقة جرحك ما يطيب، يهون عليك. خلص. الله يرضى عليك. في نسوان وفي يهون عليك يا خيي، الله يرضى عليك. يا معلتك اذا ما بعملها شو على الميلتين رايح انا. يا خيي لا يا خيي، ما على الميلتين رايح. لوين بدك تروح؟ لوين بدك تروح؟ اذا فجرنا حالنا رحنا، وين ما فجرنا حالنا بيروحونا يا خيي. بنظبطها، بنظبطها، نحكي لك مع حدا بنظبطها. حن علينا وحاجة تغيب، سمعها هالغنية انا، حن علينا. انا مش سامعها. شو غنيت هلا؟ غنيت شو هي الغنية؟ والله ماني عارف بقى يا خيي. اقعد اقعد يا خيي، ارتاح اذا بدك شوي. في كثير عالم. بكون اجى صاحب المحل اذا بترتاح. شو بدي بصاحب المحل؟ ما انت عم تسالني اذا المحل الي يا خيي. الله يرضى عليك، روقك خيي، بس الله يرضى عليك. عنا عائلة مجوزين وعنا عائلة بدنا نربيهم. خلص لكن نتكل على خيي فقط اعصاب انا لا لا خيي قبل ما ولا ما حتروح اثنين يا خيي ثلاثة. لك روح.